ترشح mérité للدور نصف النهائي، مع معناها plutôt معناها ال 18 اللي كانوا موجودين الكل. الحمد لله خرجوا الملاعبين الكل لاباس، هذاك le plus important للماتشات اللي جايين اللي هما اصعب في ال championnat، في ال Champions League ان شاء الله. شو صار بالنسبة لغيلان الشعلالي؟ برشا عباد تسال. لا، غيلان تشكى من l'ischio نتاعو، معناها بعد l'action الاخرانيه، donc دخلوا الاطار الطبي شافوا، ما حبيناش ناخذوا risque باش نكملوا بال contracture اللي جاتو معناها في ال mi-temps، donc خيرنا باش يكون رتحوه باش ما نخسروش ملاعبي معناها للماتشات الجايين. كما قلت لك، عندنا ماتشات مهمين برشا باش نلعبوا كل شيء ظهر لي في ال 2 ولا 3 semaines اللي مازالوا الكل، donc لازم نحافظوا على اللاعبين نتاعنا. دخل مسكين deuxième mi-temps، كيف كيف ما قصرش والحمد لله. معناها يلزمنا on gère معناها هذا الكل، les blessures، on gère معناها الماتشوات، on gère l'effectif نتاعنا باش نوصلوا كما قلت لك من هنا لاخر العام نكونوا معناها باللاعبين الكل اللي عندنا نكونوا معناها موجودين ان شاء الله. سي مجدي، نرجع لك الغالين الشعلالي، تو فسرت لنا السبب يعني صحي بين اساس الملاعب، لكن ما كانتش فما حاجة صارت في الملعب، خاصة في المخالفة اللي خلاها خليل ومشى سعد بقير؟ إيه، شوف هذوما حكايات يصيروا، معناها انا لعبت كره ونعرف، وانت déjà انت تعرف معناها في ال domaine تاع sport وتعرف حاجات معناها يصيروا. نجم انا صاحبي يقول له خلينا نشوط ويقول لي ما تخليش يشوط. C'est des trucs معناها اللي نلقاوهم في ال football، مش كان في تونس، في العالم. وقت اللي خليل باش ينفذ المخالفه. لا، في العالم الكل. كانوا يعني كان شاغل في الدفاع. لا لا، ما المرتده. لا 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 لا، في ال sprint. هذا اللي قاعد يتقال وقاعد يتكلم وفيسبوك تحرك بسرعه، donc هذاك علاش استنيناك. لا لا، فما حتى شيء، فما معناها سوء تفاهم في المخالفه، ولكن من بعد كما قلت لك معناها حس باوجاع في اخر الشوط الاول باش يزفر الحكم، حس باوجاع، خيرنا باش ما نجازفوش، باش نستحفظوا عليه وكا. معناها اما الحكايات هذه نتاع شات coup franc ما شاتش، donc معناها حكايات تصير، ماهيش حاجات جديدة في ال football معناها، donc. donc récupérable ماتش جابس؟ ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. معنا عندنا ماتش جابس نهار الاربعاء. كيف ما قلت لك، يلزمنا on gère زاد ال groupe نهار الاربعاء، نشوفوا معناها لازمنا on gère، ما يلزمش، وعندنا ماتش اخر، ماتش l'Étoile، donc 3 matchs في الجمعه، لازمنا on gère l'effectif نتاعنا.